البنات، مساء الخير عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله راكم لاباس بخير. وذي تاعنا ذي la chaîne ينو، donc مساء الخير فلاون. السلام غ la vidéo كوني ديال بخير وعلى خير. ايه اكيد تولي اكلي ودني غير اللي وذي تبعوا la vidéo تخم غير ليا. donc ني غاون ارجو ذي la vidéo نيظون. كما قلت لكم حباباتي والبنات كاع اللي تابعوني في قناتي، قلت لكم البارح اللي تابعوني في la vidéo اللي حطيتها البارح، قلت لكم اليوم حنحط فيديو جديدة. في هاد la vidéo قلت لكم دائما واش بعثت لي يما متزاير، اطال الله بعمرها ان شاء الله وبامهاتكم كاع. voilà donc السلام غاستغزي الله عمري ما ان شاء الله هكذا في مثينونا كونوي يدي تبعا مرة. donc كاون دني غاساكو غلط la vidéo وكنا ونتسناثر باش نوري لكم المجوهرات اللي بعثتهم لي يما. voilà يما الغالية هادو هما. اهملا نبداو بسم الله وعلى بركة الله بهاد la parure الشابة والهايله بزاف. voilà شكون كيما انايا اللي عجباتو بزاف هاد la parure؟ كيما راكم تشوفوا هاد la parure اللي مخدومة بالدراهم تاع الفضة. قولوا لي حباباتي، قولوا لي ناسي اللي تابعوني في القناة، واش رايكم في هاد la parure؟ شوفوا كيفاش مخدومة هاد يعني السلسلة chargée بهاد الدراهم تاع الفضة. شوفوا لي هاد la gourmette، شوفوا لي هاد la bague. voilà شوفوا لي خياتي العزاز، شوفوا لي les boucles. لو كان تشوفوا une fois portée واش نحكي لكم عليها، تهبل. انا sincèrement هاد la parure هبلت عليها. voilà trop trop magnifique، يعني بزاف هايلة. شوفوا لي خياتي العزاز. donc وين مثكره la parure غادي الفطه يشبحنا طاس انمثيد. شكون كيما انايا تموت على المجوهرات وعلى اللبسه وكلش؟ كيما شفتوا البارح les robes هادوك اللي بارطاجيتهم معاكم. voilà يعني هكذا نلبسو une robe هكذا ونحطو نلبسو معاها هكذا حاجة خفيفة تاع فضة. وكيما على بالكم الفضة دوكا ولات très à la mode ونلبسوها كل يوم، يعني حاجة بزاف هايلة. انا نشوف هاد le modèle بزاف top، اكثر من top، روعه. شكون عجبو هاد الموديل يبعث لي ويقول لي. ايا خياتي العزاز، donc نروحو نشوفو تاني حوايج واحد اخرين خياتي. بلا ما نوصيكم ونقول لكم ديروا لي les j'aime، les commentaires، بارطاجيو le maximum، بارطاجيو les vidéos نتاوعي، يعني شوفوا la vidéo من البداية حتى النهاية، ديروا لي des commentaires شابين وتشوفوا ثانا قراو à chaque fois خدمتي les commentaires، خدمتي les j'aime نون، تبارطاجي les vidéos ينو تبعثي صوت سيدون ايوا كنا تيمغور la chaîne النار وتسنرني وتصوض ارزات ان شاء الله. خياتي العزاز، donc راني toujours نوري لكم في les bijoux يعني تاع الفضة اللي بعثتهم لي يما. voilà donc راني في حاجة واحدة اخرى، donc باش نوري لكم les bracelets. donc de la خمغاون de la parure. donc الان نوري لكم هاد les bracelets. شوفوا لي هاد les bracelets شحال شابين. donc نحطهم في يدي ونوري لكم علاه. دوك علاه راني نصور بيد وحده ونوري لكم. شوفوا لي اشحال بزاف هايلين. voilà شوفوا لي على هاد الفطه ما شاء الله عليها. شوفوا لي خياتي العزاز. donc voilà هادو هما les bracelets بزاف شابين وهايلين. voilà نلبسوهم، نقدروا نلبسوهم chaque jour، نقدروا نلبسو بالواحد، نلبسوهم للعرس، نلبسوهم في اي مناسبة كما قلت لكم ولا اروع. شوفوا تاني خياتي العزاز هاد le modèle شحال يهبل. voilà juste magnifique. شوفوا خياتي العزاز، شوفوا ما شاء الله. voilà نقدروا نلبسوهم كاع في يد وحده، نعمروا يدينا، نقدروا نلبسوهم يعني نقسموهم يد يد، نلبسو هكذا ثلاثة منا وثلاثة منا. voilà شوفوا خياتي ما شاء الله magnifique. شوفوا لي البنات، شوفوا لي تاني هذا الموديل تاع هاد la parure. قولوا لي واش رايكم. شوفوا شحال شباب، شوفوا les boucles، شوفوا المرجان،. شوفوا ما شاء الله، شوفوا الخاتم، شوفوا السلسلة شحال كبيرة. voilà فكمتي دراين كنت اثلث ويدي تبعنا كل يوم. على كل حال عيد فكنا راين سن دي la parure اكيا اشو تنام. البنات voilà دائما في الفطه اللي بعثتها لي ما الغالية. donc شوفوا بعثت لي هذا، شوفوا شحال الشباب نكوني نقراص مشحوذ normalement. voilà نتسالف نحطوه هكذا de côté فوق الصدر بزاف شباب، ولا دوكا تاني نحطوه في منطقة تاع البطن كي نحطو هذيك la ceinture سيرو نحطوه هكذا داخل تاني يجي بزاف شباب، très très à la mode وشباب بزاف هايل. شوفوا لي تاني هاد la bague شحال شابه بزاف هايلة. شوفوا لي خياتي العزاز تاني هاد الموديل تاع الخمسة voilà جاي بزاف شباب ب la bague تاعو. شوفوا لي les boucles وفي السلسلة تاعو. voilà شوفوا خياتي العزاز. donc قولوا لي تاني واش رايكم، قولوا لي الى عجبوكم تاني la parure تاع الخامسة تاني بزاف شابه، نقدروا نلبسوها كل يوم في المناسبات للخدمة ونلبسوها كل يوم. voilà ايا نزيدو نكملوا خياتي العزاز، وقولوا لي الى عجبتكم الفطه نتاع يما. voilà شوفوا خياتي العزاز. voilà un autre modèle تاني parure واحدة اخرى. voilà donc قولوا لي واش رايكم. voilà donc ولي مثلا الموديل هكا هكا شحال يتشبح بندمه كي كتسفد ديالو، يعني هكذا كل خطره نلبسو حاجة، و des fois هكذا كي نروحو للعرس trop chargé ولا لازم الانسان يعني هكذا يكثر يلبس كاع واش عنده، sinon هكذا في les occasions ولا نتاع كل يوم هكذا كل خطره تجبد هكذا حاجة وتلبسها. voilà خياتي واش رايكم تاني في هذا ال modèle؟ donc في تبعنا كون متي داك كمتي دراين كنت ديال الفطاياكينو ديال la parure اكيا. قولوا لي واش رايكم، قولوا لي الى عجبتكم، الى عجبكم هذا le modèle. كاع هاد les modèles tendance، يعني فطه جديدة كاع، يعني كاع واش خرج من الفطه. voilà الفطه يكون ملهان تجديد. خياتي العزاز donc نكمل la vidéo تاعي voilà بهاد le petit cadeau تاني تاع يما ربي يحفظها. هذا اللي شريته لبنتي، هاد le bracelet شريته لايلين بنتي. voilà et هاد la petite bague تاني شريتها لبنتي ايلين، ربي يحفظهم لي في زوج ان شاء الله. ربي يحفظ لي ايلين الغالية ويما تاني الغالية ان شاء الله، وربي يحفظ لنا كاع يعني واش عندنا. voilà هذه هي عائلاتنا كاع ربي يحفظهم لينا. donc هذا هو le petit bracelet، هذا شراتو يما هديه لبنتي ايلين. شوفوا تاني يما مدت لي هادو les boucles شراتهم لي تاع كل يوم تاني هكذا خفاف بزاف وتلبسيهم شغل تقدري ترقدي بيهم وكلش. voilà هكذا هادو les boules تاني جايين هكذا à la mode. voilà نلبسهم هكذا كل يوم كي مدتهم لي راني نلبس فيهم كل يوم للخدمة تاعي. voilà خياتي العزاز donc حبيت نقول لكم باللي لحقت la fin تاع la vidéo نتاعي. voilà نتمنى تعجبكم، نتمنى تنال اعجابكم. voilà السلام راكم la vidéo اون ديعجبن ماشي الخيرة. السلام راكم la vidéo ادي لينا كذي الفغي نون. السلام راكم تصوض ما كل فغي بول نون. نتمنى لكم كاع تحققوا احلامكم، كاع قولوا امين ان شاء الله، كاع نحققوا كاع احلامنا. غير صوضوك ربي على الفغي بولون النار بول النار ان شاء الله. ان شاء الله نوضوك اندين نتمنى غنوضوك اندين فغا ادي يفكر ربي الهنا، ادي يفكر ربي ثلويث، ادي يفكر ربي الشفاء ايموضان، ربي يجيب الشفاء ان شاء الله. donc كيما قلت لكم لحقت la fin تاع la vidéo، تمنيت باش تكون هاد la vidéo عجبتكم بزاف بزاف. ديروا لي بزاف تاع les commentaires، بزاف les j'aime، بارطاجيو. كيما نقول لكم ما تشحوش، يعني اذا درتو j'aime ولا commentaire ماكوش تخلصوا باطل. Voilà، خمتيد les commentaires، les j'aime يا اخي باطل وتخلي سماره. Voilà، تجي غاوند لهنا، تجي غاوند ثلويث، تجي غاوند داك اين يلهان ان شاء الله. ارثي مليليث ار la vidéo دي الدون. دمتم في رعاية الله وحفظه. سنوني في فيديوهات جديدة، ادعموني، ادعموا قناتي اللي هي قناتكم باش يعني ان شاء الله تكبر القناة. الى اللقاء.